كيف ستكون الاختبارات الوزارية بالنسبة للطلاب التابعين لوزارة عدن؟ طيب شباب، الاختبار مقسم إلى قسمين رئيسيين. بالنسبة للقسم الأول سيتكون من 3 أقسام. القسم الأول شباب بيكون مع قطعة وعليها أسئلة WH questions، أسئلة WH، وأسئلة WH هي التي تبدأ ب what, why, how, where كما ترى أمامك على الشاشة. وفي هذا الجزء شباب سيكون السؤال كالتالي: أجب على 5 أسئلة من أصل 6. معك 6 أسئلة تجيب على 5 فقط. طيب، سيكون أيضا معك على القطعة سؤالين صح وخطأ. طبعا هذا التركيب في الاختبار أو هذا الشكل من الاختبار دائما يجي في الاختبارات الوزارية. فهذا الفيديو اللي يعمله لك عشان تعرف كيف تأتي الاختبارات الوزارية وما معنى كل سؤال من الأسئلة في كل قسم من الأقسام. طيب، ثم يكون معك مقطع نصي على شكل اكمل الفراغات. سيكون معك نص فيه فراغات ومطلوب منك أن تنزل الكلمات بشكل صحيح في هذه الفراغات. طيب، الجزء الآخر من الاختبار أو الجزء الثاني من الاختبار يركز على القواعد وعلى معاني الكلمات وعلى التعريف. طيب، معنا السؤال الأول سيأتي لك choose the best alternatives، اختر البديل الصحيح أو الإجابة الصحيحة. وفي هذا الجزء يا شباب يركز على أحرف الجر، صفات أو درجات المقارنة من الصفات، وعلى ضمائر الوصل، وعلى الأزمنة. النقطة الثانية ستكون معك part of speech، أجزاء الكلام. سيعطيك عدة جمل، وفي هذه الجمل يحدد لك على كلمات ويقول لك أي جزء من أجزاء الكلام هذا الكلمة اللي تحتها خط، هل هي فعل أم صفة أم اسم أم ظرف. النقطة الثالثة ستكون definitions، تعريف، وستكون كالتالي: سيعطيك تعريف وأمامهم اختيارات، وأنت تضع دائرة على الاصطلاح الصحيح للتعريف. النقطة الرابعة make questions، أصنع أو كون أو صغ أسئلة. في هذه النقطة يا شباب سيعطيك عدة جمل، وفي هذه الجمل كلمات محددة يريدك أن تكون أسئلة بحيث يكون جواب هذه الأسئلة هذه الكلمات التي تحتها خط. النقطة الخامسة هي spot the mistake، استخرج الخطأ. في هذه النقطة سيعطيك جمل فيها أخطاء نحوية أو قواعدية ويريد منك أن تستخرج الخطأ وتصحح الجملة. طيب، النقطة السادسة هي compound words، الكلمات المركبة. سيعطيك عدة كلمات وأنت عليك تستخرج ما هي الكلمة المركبة. النقطة السابعة verb forms، تصاريف الأفعال. سيعطيك أفعال ويريد منك أن تكتب التصريف الأول والثاني والثالث للفعل. النقطة الثامنة هي ال prefixes و suffixes، السوابق واللواحق. في هذه النقطة سيقول لك underline the prefix or suffix in each of the given words، أعمل خط على الكلمات التي تحتوي على سوابق أو الكلمات التي تحتوي على لواحق. النقطة التاسعة هي passive voice، المبني المجهول. وفي هذه النقطة سيطلب منك أن تحول الجمل، سيعطيك جمل وسيطلب منك أن تحولها إلى المبني المجهول، أو يعطيك جمل مكتوبة في المبني المجهول ويريد منك أن تحولها إلى المبني المعلوم. النقطة العاشرة هي odd one out، استخرج الكلمة المختلفة. سيعطيك مجموعة كلمات على موضوع معين أو على شيء معين، ويكون في هذه الكلمات كلمة ليس لها علاقة بذلك الموضوع، أنت عليك أن تستخرجها. النقطة العاشرة هي matching، وصل، وهذه النقطة تكون متعلقة بالتعاريف. النقطة الثانية عشر والأخيرة والذي هي reordering، إعادة الترتيب. يعطيك مجموعة كلمات أو يعطيك جمل غير مرتبة بشكل صحيح ويطلب منك أن ترتبها بحيث تكون جملة صحيحة. طبعا شباب، هذا المخطط الذي ترونه أمامكم مخطط تنطبق عليه جميع الاختبارات التي جاءت في السنوات الماضية، يعني كل الاختبارات التي جاءت في السنوات الماضية تتبع هذا النمط في الأسئلة. طبعا شباب، في المراجعة المكثفة الخاصة بثالث ثانوي التابعين لوزارة عدن، في المراجعة المكثفة الخاصة بهم نشرح فيها كل فقرة من فقرات الاختبار ونأخذ عليها أمثلة من اختبارات السنوات الماضية. مراجعة مكثفة ومهمة جدا وتساعدك بشكل كبير جدا على اجتياز الاختبار بكل تمكن. وستلاحظ بعد أخذ هذه المراجعة المكثفة بأنك تستطيع أن تجيب على أي اختبار بنسبة 80%. من يريد أن يسجل يا شباب في هذه المراجعة المكثفة بإمكانه أن يسجل من خلال الرابط الذي ستجدونه في صندوق الوصف أو في التعليق المثبت. أتمنى لكم التوفيق وأستودعكم الله.